بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. سبحان الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ولا